لما كنت بالصين وتحديدا في مدينة دالي القديمة اللي اتدربت فيها بمعبد الشاولن، سمعت بمدينة شيجو وبعض أكلات الشارع اللي فيها. استأجرت سكوتر وتوجهت لزيارتها لتجربة الأكلات اللي فيها. هلا بالشيف. ياو. صباح الخير، احنا هلا في مدينة اسمها دالي، في قريب منها بنفس المحافظة مدينة اسمها شيجو. راح نروح نجرب بعض الأكلات الموجودة في الشارع. يلا الحقونا. Excuse me, you speak English? Yes. Do you know where we can find Shiju Baba? No. Shiju Baba. 喜洲粑粑呀， Shiju Baba. 那个公路边上也有， Yeah? 你去到四方街也有。 Okay, 谢谢。 哎，不客气。 قبل ما نكمل الفيديو بدي احكي لكم اول شي حطوا لايك، ثاني اشي انه هذا الفيديو اتصور تقريبا قبل سنتين لما كنت في الصين قبل الكورونا طبعا، وصورت الفيديو وما كنت حاس فيه الاكلات الكافية والمحتوى الكافي اني اعمل فيديو كامل، بس هلا لانه الدنيا كورونا وفي عنا وقت فاضي حبيت اعمل فيديو عشان استغل اللقطات الموجودة عندي، فان شاء الله يعجبكم. احكوا لي رايكم في التعليقات لما تخلصوا مشاهدة، وخلينا نرجع نكمل. وصلنا للمدينة القديمة تبعت شيجو، وبدنا نجرب الاكلة الاولى من أكلات الشارع الموجودة هون اسمها شيجو بابا. 不是全都包了玫瑰豆沙红糖。OK。 هاي الأكلة الأولى من أكلات الشارع، طريقة عملها بسيطة جدا. الحجة بتاخد شوي من العجينة، تمسكها في إيدها، بتحط فيها شوية مربى الورد، بتحط فوقهم شوية سكر بني، بعدين بتسكر عليهم وبتعجن العجين كله، بتفرد العجينة، باخدوها بحطوها على صاجة، بفردوهم كلهم جنب بعض، بعدين باخدوا صاجة عليها فحم بحطوها فوق الصاجة الأولى، وبيشغلوا مروحة. هاي المروحة بتخلي الحرارة شغالة من فوق ومن تحت. بعد 5 دقايق بتطلع عندك المعجنة جاهزة، سخنة طازة فظيعة. كتير حلوة. طعم الورد مع طعم السكر البني مع طعم العجين، صراحة عاملين خلطة كتير لذيذة. تجربتنا الأولى اليوم بعطيها 8. أكلتنا الأولى لليوم حقها 10 ين بس. اختراع عظيم عندهم إنه بيستخدموا الورد، بيستخدموا الورد بالأكل. very nice. يلا نيكست. الأكلة الثانية نياوفة. ثاني أكلة بدنا ناكلها اليوم اسمها ناوفة. نياوفة. نياوفة أحد أكلات مدينة شيجو، بتتكون من عدة أنواع نودلز مع شرائح من شي بيشبه الجبنة بس مصنوع من البازيلا، بنحطوا بصحن وبضيفوا عليهم صلصات السمسم والفستق وخضار مقطعة وبعض البهارات. فبدي أجرب أكله، صراحة غريب، أول مرة باكل إشي زي هيك. not bad. يا سلام. ما بعرف كيف هاي بازيلا، بس هاي بازيلا ليش لونها أصفر ما بعرف. بس جد زاكية لوجبة الفطور، ممتازة، زاكية جوسي، فيها كتير خضار وفيها كتير مكونات، بهارات، طعمها لذيذ، كل شي فيها لطيف. لايك. وحقها 7 ين. ولك فوكس عليا. واحنا ماشيين بهالشارع لقينا الحجة هاي واقفة عمالها بتبيع هذا الاشي، فأنا مش فاهم شو هو، بس شكله عجين مقلية وحطت لنا عليه شوية هذا مربى الورد. أكتر اشي عادي باكله بحياتي. عادي، كثير عادي. 5 ين. واحنا ماشيين في مدينة شيجو
لقينا واحدة عمالها تعمل واحدة من أكلات الشارع. الفكرة إنه عجينة الرز تفردها، بتحط جواها زبدة الفستق، بتحط جواها طحينة، بتحط جواها شوية مكونات هلا بتشوفوها، وبتلفها وبتحطها في صحن، وبتقدم لك الصحن محطوط عليه زي كأنه صويا صوص وفستق. فبدنا نشوف كيف طعم هذا الاشي مع بعضه. ما فيش طعم. سعر هذا الصحن 10 ين. أكلنا أكلة شبيهة من هاي الأكلة اسمها تشيونغ فان بفيديو أكلات هونغ كونغ، وكانت جدا لذيذة. فعلى الأغلب المشكلة كانت باختيارنا العشوائي لمكان أكلنا في الصين. طيب اللي بدنا ناكله هون اسمه تشيونغ فان. لا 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 بولا لقينا حجة هون عمالها بتعمل سندويشات هوت دوغ بس حلال، فأخذت واحدة بدي أجربها أشوف شو وضع الهوت دوغ الحلال في هالبلاد. not bad، جيدة بس برضو عادية. يعني بقيم الطعم 6 5. وهيك بعد ما جربنا أكل الشارع في مدينة شيجو، إجا وقت نرجع لمدينة دالي البلدة القديمة ونجرب أكل الشارع فيها كمان. يلا خلينا نطلع. أول ما رجعنا لمدينة دالي عزمنا شاب تعرفنا عليه على العشاء عنده بالهوستل. رحنا وتعرفنا على الناس هناك هديك الليلة. فعم بطلع على اللحمة، سألتهم إيش هذا الإشي اللي حطوه على النار. قالوا لي هاي لحمة صناعية، يعني لحمة بس ما فيها لحمة مصنعة. بس طبعا في بعض اللحمة الحقيقية وشوية خضار عم بشوها وسمك. فاحنا رح ناكل خضار وسمك هلا عشان نكون محتاطين انه عم ناكل اشي حقيقي. وتاني يوم اتجهنا لمعبد الشاولين اللي شفتوه ضمن فيديوهات الصين. هذا كان الفيديو لليوم، كثر الله أسفاركم، سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم. Wait, what's your name? My English name is Hot. Hot. Yes. Your English name is Hot? Yes. Okay, فالشاب الهوت. The hot guy. Thank you so much for inviting us.